أمريكا، أرض الحرية. ماذا لو أخبرتك أن الحلم الأمريكي موجود، لكن ليس بالطريقة التي تتخيلها؟ هناك أماكن في الولايات المتحدة يعرفها القليلون، أماكن تتحدى المنطق، تخفي أسرارا ساحرة. لكن انتبه، ما ستراه هنا قد يغير رؤيتك إلى الأبد. أنت على وشك اكتشاف أروع 10 أماكن في الولايات المتحدة. وبنهاية هذا الوثائقي ستتغير نظرتك للحلم الأمريكي، لن تكون كما كانت أبداً. هل أنتم مستعدون لرؤية الولايات المتحدة بطريقة لم يخبركم عنها أحد؟ هذا البلد الشاسع والمتنوع تأسس على مثل لا تزال تتردد حتى يومنا هذا. أرض الأحلام، حيث يبدو كل شيء ممكنا. أرض التناقضات والإمكانيات اللانهائية، هي مسرح لبعض من أعظم العجائب الثقافية والتاريخية والطبيعية في العالم، التي تحمل منذ تأسيسها روح الحرية والفرص. كل ركن في هذا البلد يحمل قصصا ساحرة، مناظر خلابة، ومعالم شكلت الهوية الأمريكية. الآن استعد لاستكشاف روح هذا البلد. اغمر نفسك في المشاهد التي ترسم أمريكا، من شوارعها المضاءة بالأحلام إلى آفاقها الشاسعة، حيث تفرض الطبيعة نفسها بأنقى وأعنف أشكالها. ما نجده بين هذه الحدود ليس مجرد جغرافيا، بل تاريخ حي، ثقافة غامرة، وقوة عاتية لا تزال تشكل المستقبل. كل مكان، كل ثقافة، كل صوت، وكل صورة سنراها هي انعكاس للطبقات المعقدة التي تشكل الأمة الأمريكية العظيمة. في هذا الوثائقي ستنقل عبر فسيفساء من التجارب تشمل كل شيء من صخب المدن الكبرى إلى الصمت المذهل للجبال والوديان. استعد للدهشة، التأمل والتأثر بينما نكشف أسرار وجمال أرض لديها دائما ما تعلموا. الرحلة التي على وشك البدء ليست مجرد وجهة، إنها عن قلب أمريكا نفسه. من صخب المدن الكبرى اللانهائي إلى هدوء المناظر الطبيعية النائية، تقدم أمريكا عرضاً لا مثيل له. في كل شارع، ساحة، حقل وحديقة يمكننا أن نشعر بنبض التاريخ الذي بنى الأمة. بلد تعلم على مر مسيرته كيف يوازن بين جرأة الابتكار واتساع جذوره الطبيعية. لكن ما الذي يجعل أمريكا، وبشكل خاص نيويورك، المكان الذي هي عليه اليوم؟ ما هي القصص التي تحتفظ بها أرضها؟ ما الأسرار التي تتردد بين جبالها، أنهارها ومدنها؟ هذا ما سنراه الآن. وقبل أن نبدأ، تحقق إذا كنت مشتركاً في قناتنا ومستعداً لمرافقتنا في هذه المغامرة. فعل جرس الإشعارات، لأن الطريق الذي يفتح أمامنا ساحر، وهو مجرد البداية. رحلتنا تبدأ هنا في قلب الولايات المتحدة، سر محفوظ جيداً، قصة يجرؤ القليلون على روايتها. استعد،
ما أنت على وشك اكتشافه قد يغير نظرتك عن المدينة التي لا تنام. نيويورك، القلب الثقافي والطبيعي للولايات المتحدة. استعد لرحلة تبدأ في مركز العالم الحديث، نيويورك، المدينة التي لا تنام، تنبض بالطاقة، الفن والتاريخ. شوارعها أكثر من مجرد خرسانة وأسفلت، إنها شرايين كائن حي يتنفس الثقافة، الابتكار والأحلام. تخيل نفسك تمشي على أرصفة مانهاتن، القلب النابض لهذه المدينة. كل زاوية هي عرض، من اللوحات المضيئة في تايمز سكوير إلى الهندسة المعمارية المهيبة لمبنى إمباير ستيت. هل تعلم أن هذا الرمز بني في 13 شهراً فقط؟ حتى في خضم الكساد الكبير، إنه إنجاز يجسد المرونة الأمريكية. بينما تنزل في برودواي، من المستحيل ألا تشعر بالإلهام من القصص التي تروى في أشهر المسارح في العالم. شبح الأوبرا، هاميلتون، وغيرها الكثير من العروض هي أكثر من مجرد عروض، إنها نوافذ إلى روح الإنسان. في سنترال بارك يتحد الفن والطبيعة في انسجام تام. الأشجار العريقة تتمايل على أنغام موسيقى فنان الشوارع، بينما تعكس البحيرة الشهيرة السماء وأحلام المارين بها. وفي الأفق يظهر أحد أعظم رموز الحرية والأمل، تمثال الحرية. مهيب ومذهل، يرفع شعلته كمنارة للعالم، يذكرنا أن نيويورك كانت دائما ملاذا آمنا لأولئك الذين يبحثون عن بداية جديدة. منذ عام 1882 كان هذا العمل الفني الضخم أول ما يراه ملايين المهاجرين الذين وصلوا إلى الولايات المتحدة مليئين بالأحلام والشكوك. نظرته الموجهة نحو الأفق تبدو وكأنها تقول إن المستحيل لا وجود له لمن يؤمنون. أكثر من مجرد نصب تذكاري، يحمل تمثال الحرية معنى عميقاً، تمثل أشعته السبعة القارات والمحيطات السبعة، كتذكير بأن الحرية هي فكرة عالمية. وعند قدميه توجد لوحة تحمل النقش الشهير: أعطني المتعبين، الفقراء، الجماهير المحشورة التي تتوق إلى تنفس الحرية. تتردد هذه اللوحة كنداء أبدي لأولئك الذين يتوقون إلى مستقبل أفضل. وسط ناطحات السحاب الحديثة يبقى شاهداً صلباً على الروح الأمريكية. ثم عندما نظن أن نيويورك كشفت عن كل أسرارها، تظهر عظمة شلالات نياجرا في أقصى شمال الولاية. هنا يتغير المشهد تماماً، وكأن الطبيعة قررت أن تظهر أنها أيضاً يمكن أن تكون فنانة. تسقط المياه بقوة تبدو وكأنها تتردد بصوت الله نفسه، تذكرنا بالقوة الساحقة لخلقه. هل يمكنك أن تتخيل كيف كانت هذه الأرض بالنسبة للشعوب الأصلية التي سكنت هذه المنطقة لآلاف السنين؟ هل يمكنك أن تتخيل كيف كانت هذه الأرض بالنسبة للشعوب الأصلية التي سكنت هذه المنطقة لآلاف السنين؟ بالنسبة لهم لم تكن الشلالات مجرد عرض طبيعي مذهل، بل كانت مكانا مقدسا مفعما بالرمزية والروحانية. واليوم، ورغم أن الشلالات قد روضت جزئيا بأعمال البشر، إلا أنها لا تزال تحتفظ بجوهرها الجامح. هل زرت يوما مكانا جعلك تشعر بصغرك أمام عظمة الطبيعة؟
أي من هذين العالمين، الحضري في نيويورك أو البري في الشلالات، يجذب خيالك أكثر؟ نحن فضوليون لمعرفة كيف ترى هذه العجائب. الآن ونحن نخرج من دوامة الشلالات، نتبع المسار إلى وجهة مختلفة تماماً، لكنها نابضة بالحياة بنفس القدر. دع نفسك تنجرف مع الأضواء، الأصوات والطاقة لمكان يبدو فيه المستحيل يحدث يومياً. استعد لاستكشاف المدينة التي أعادت تعريف مفهوم الترفيه والرفاهية، لاس فيغاس. كيف تحولت قطعة من الصحراء إلى واحدة من أكثر الوجهات المرغوبة على الكوكب؟ ما القصص التي تخفيها خلف الأضواء التي لا تنطفئ؟ الآن سنغوص في تألق وسحر المدينة التي تجاوزت شهرتها الأولية لتصبح مكة للأحلام والتجاوزات. لاس فيغاس، مدينة الترفيه والرفاهية. في وسط صحراء نيفادا الشاسعة ترتفع مدينة تتحدى أي منطق. لاس فيغاس، المعروفة بمدينة الخطيئة، هي مكان وجدت فيه الخيال البشري تربة خصبة لخلق واحة من الرفاهية، البذخ والمتعة. تحت أضوائها التي تتألق بلا توقف، تتحول الحيوات، تتحقق الأحلام، أو تتلاشى في غمضة عين. بدأت قصة لاس فيغاس بتواضع كمحطة صغيرة في الصحراء للمسافرين المتعبين. في بداية القرن العشرين لم يكن أحد ليتوقع ما ستصبح عليه. في عام 1932 مع تقنين القمار في ولاية نيفادا بدأ مصير المدينة يتغير. سرعان ما رأى رجال الأعمال الرؤيويون إمكانية خلق شيء أكبر بكثير. هكذا ولدت الكازينوهات والمنتجعات الأولى، مبتدئة عصراً أعاد تعريف مفهوم الترفيه. انظر بعناية، هذه هي لاس فيغاس ستريب، واحدة من أشهر الشوارع في العالم، حيث العظمة في كل التفاصيل. من المستحيل ألا تشعر بالانبهار عند رؤية قصر سيزر، حيث تستحضر الأعمدة الرومانية والتماثيل الرخامية مجد روما القديمة. وعلى الجانب الآخر من الشارع تدعوك برج إيفل في باريس لاس فيغاس للتجول في شوارع فرنسا، معاد إحياؤها في قلب الصحراء. عند حلول الليل تبدأ مياه نافورة بيلاجيو بالرقص على أنغام الموسيقى الكلاسيكية، مقدمة عرضاً مجانياً يدهش الزوار من جميع الأعمار. بين الواجهات اللافتة تختبئ قصص ساحرة. فعلى سبيل المثال في فندق فلامينغو الأسطوري الذي أسسه باغسي سيغل تجد صدى لعصر حول فيه رجال العصابات الصحراء إلى ملعب للنخبة، ولا تزال هالة الغموض والبذخ قائمة حتى اليوم. فيما تبقى الكازينوهات نقطة جذب رئيسية لمن يسعون لتحدي الحظ. وتحدثاً عن الحظ، هل تعلم أن لاس فيغاس أكثر بكثير من المراهنات؟ المدينة هي مركز لتجارب فريدة، من عروض الفنانين الأسطوريين مثل سيلين ديون وإلتون جون إلى السحرة الذين يجعلون الجمهور يتساءل عن الواقع. تقدم لاس فيغاس ترفيهاً يتجاوز المألوف. هناك شيء شبه سحري في الطريقة التي تستحوذ بها هذه المدينة على قلوب زوارها.
لكن ليست فقط أضواء التألق هي التي تجعل لاس فيجاس مميزة. في ضواحي المدينة يظهر وادي الصخور الحمراء كتناقض مذهل، تذكرنا التكوينات الصخرية بدرجاتها الحمراء العميقة بأن الطبيعة لا تزال تحتفظ بمكانتها وسط مظاهر الحداثة. المشي في مساراته هو غوص في مشهد عذري لا يقطعه سوى صوت الرياح. من الصعب أن تتخيل أنه على بعد كيلومترات قليلة فقط لا يزال صخب لاس فيغاس مستمرا دون توقف. والآن تأمل معي كيف سيكون العيش في مكان يكون فيه الاستثنائي هو القاعدة، حيث تبدو كل ليلة احتفالا بالحياة. هذا هو سحر لاس فيجاس، مكان يتحدى الرتابة ويحتفل بالمفاجئ. بينما نودع المدينة التي لا تنام، انتبه إلى الانتقال من البذخ الحديث إلى جذور التاريخ الأمريكي. وجهتنا القادمة تأخذنا إلى واشنطن العاصمة، مكان حيث تنقش مثل الحرية والديمقراطية في الرخام والبرونز. استعدوا للسير بين نصب تراوي قصة أمة بأكملها. واشنطن العاصمة ونصبها التاريخية. مرحبا بكم في عاصمة الولايات المتحدة، واشنطن العاصمة، مكان يتجسد فيه ثقل التاريخ في كل زاوية. هنا تتجلى مثل الحرية والعدالة والديمقراطية في معالم تلهم ملايين الزوار كل عام. لكن لا تنخدع، خلف الواجهات المهيبة والرخام اللامع توجد قصص عن التضحية والشجاعة والعزيمة التي شكلت أمة بأكملها. تبدأ رحلتنا في القلب النابض للمدينة، الناشيونال مول، وهي ساحة شاسعة محاطة ببعض من أكثر المعالم رمزية في البلاد. من المستحيل تجاهل عظمة الكابيتول، المبنى حيث يجتمع الكونغرس لاتخاذ قرارات تؤثر ليس فقط على الولايات المتحدة بل على العالم بأسره. قبابه البيضاء تعكس ليس فقط العمارة الكلاسيكية المستوحاة من المعابد اليونانية القديمة، بل أيضاً وعداً بديمقراطية حية ونابضة. في الطرف الآخر من الناشيونال مول يرتفع نصب لينكولن التذكاري كملاذ مكرس لأحد أعظم قادة التاريخ الأمريكي. اصعد درجاته وستجد نفسك أمام تمثال أبراهام لينكولن الضخم جالسا في وضعية تأمل. كلماته المنقوشة على الجدران المحيطة تتردد بمبادئ أساسية للمساواة والحرية. من المستحيل ألا تشعر بالقشعريرة عند قراءة خطاب جيتسبرغ الذي يؤكد أن جميع الرجال خلقوا متساوين. وماذا عن القفز عبر الزمن؟ تخيل نفسك تمشي في واشنطن خلال ذروة حركة الحقوق المدنية في الستينيات. كان نصب لينكولن التذكاري مسرحا لأحد أكثر الخطابات تأثيرا في التاريخ. لدي حلم الذي ألقاه مارتن لوثر كينغ الابن. صدى هذه الكلمات لا يزال يتردد، ليس فقط في الولايات المتحدة بل في جميع أنحاء العالم، كنداء للمساواة والعدالة. بالسير عبر الساحة نصل إلى نصب الحرب العالمية الثانية التذكاري، وهو تكريم مؤثر لأكثر من 400,000 أمريكي قدموا حياتهم خلال الصراع. نوافرها المركزية وأعمدتها الجرانيتية ترمز إلى وحدة بلد نهض في لحظة أزمة عالمية. السير هناك وكأن كل حجر يهمس بقصص الشجاعة والتضحية. والآن
اسمح لي أن أطرح عليك سؤالا مباشرا. ماذا تعني لك هذه المعالم؟ حتى بالنسبة لمن ليسوا أمريكيين، تعد هذه النصب تذكارا عالميا لقيمة الحرية ولأهمية النضال من أجل المبادئ وللتأثير العميق الذي تتركه التاريخ في حياتنا. إنها تدعونا للتفكر في دورنا كمواطنين عالميين وفي كيفية بناء مستقبل أكثر عدالة. لكن واشنطن العاصمة ليست مجرد رخام وبرونز. سر قليلا إلى الأمام وستجد البيت الأبيض، المقر الرسمي لجميع رؤساء الولايات المتحدة منذ جون آدمز. ورغم أنه رمز للسلطة التنفيذية، إلا أن هذا المبنى شهد لحظات من الضعف أيضا. ففي عام 1814 خلال حرب عام 1812 أضرمت القوات البريطانية النار في البيت الأبيض، ولكن مثل طائر الفينيق الذي ينهض من تحت الرماد، أعيد بناء المبنى ليجسد صمود أمة ناشئة. لعشاق العلم والاستكشاف، مؤسسة سميثسونيان هي دعوة لا تقاوم. يضم هذا المجمع من المتاحف كل شيء، من كبسولة الفضاء التي نقلت الإنسان إلى القمر إلى حفريات ديناصورات تأخذنا ملايين السنين إلى الماضي. لا يهم عمرك أو اهتماماتك، سميثسونيان يذكرنا بمدى اتساع المعرفة البشرية وكيف تحمل كل اكتشاف إمكانية تغيير فهمنا للعالم. الآن تحذير: بينما تمشي في واشنطن استعد لتغمرك مشاعر عميقة، وكأن كل نصب، كل تذكار، كل حجر يتحدث مباشرة إلى روحك يدعوك للتفكير في رحلتك الخاصة ومكانك في التاريخ. بينما نودع واشنطن العاصمة، تنتظرنا وجهة جديدة. محطتنا القادمة هي واحدة من أكثر الرحلات رمزية في الولايات المتحدة. طريق هو أكثر من مجرد أسفلت وإشارات. استعدوا للانطلاق في الطريق 66 الأسطوري، حيث كل منعطف يروي قصة وكل كيلومتر هو احتفال بالروح المغامرة التي تحدد أمريكا. الطريق 66، طريق الحرية. مرحبا بكم في الطريق الذي أصبح أسطورة، رمز الحلم الأمريكي وحرية الذهاب والإياب. الطريق 66 ليس مجرد قطعة أسفلت، إنه شريان نابض بالحياة، التحديات وانتصارات أجيال بأكملها. يعرف بالطريق الأم. يربط الطريق 66 قلب الولايات المتحدة، عابرا 8 ولايات وكاشفا عن لوحة طبيعية وفريدة من المناظر، الثقافات والقصص. تخيل نفسك في عام 1926 عندما تم افتتاح الطريق الشهير روت 66 رسمياً. في ذلك الوقت كانت البلاد تمر بتحول عميق، كانت الصناعة تنمو، وكانت السيارات تبدأ في أن تصبح جزءاً من الحياة اليومية. هذا الطريق لم يكن مجرد وسيلة للسفر، بل كان وعداً بشيء أعظم. كان يمثل الصلة بين الشرق والغرب، بين المدن الصغيرة والمتروبولات الكبرى، بين الحاضر والمستقبل. أمسك بالمقود واتبع الرحلة التي تبدأ في شيكاغو، إلينوي. تحت ناطحات السحاب في هذه المدينة النابضة بالحياة، يظهر الطريق 66 كوعد بالمغامرة. عبر سهول الغرب الأوسط تجد مدنا تبدو وكأنها مجمدة في الزمن، بفنادقها الكلاسيكية، مطاعم النيون وورش الميكانيكا التي شهدت عقودا من قصص الطريق. أحد أكثر النقاط رمزية في هذه الرحلة هو سبرينغفيلد، ميسوري، التي تعتبر مهد الطريق 66. هنا
تشعر بروح الرواد من المسافرين الذين واجهوا طرقا ترابية وأمطارا للوصول إلى وجهاتهم. كل توقف في محطة وقود أو مطعم على جانب الطريق كان فرصة لإعادة شحن الطاقة وسماع القصص. وتحدثا عن القصص، اسمح لي أن أشارك واحدة. خلال الكساد الكبير في الثلاثينيات كان الطريق 66 طوق نجاة لآلاف العائلات. كثيرون فروا من الجفاف المدمر الذي اجتاح وسط الولايات المتحدة، خاصة وعاء الغبار. مع كل ما يملكون مربوطا في شاحنات قديمة توجهوا نحو كاليفورنيا بحثا عن فرصة جديدة للحياة. أصبح الطريق 66 أكثر من مجرد طريق، كان درب الأمل. بينما تتقدم غرباً يتحول الطريق، يفسح التضاريس المسطحة في الغرب الأوسط المجال للمناظر الطبيعية الوعرة في الجنوب الغربي. في تكساس تجد مزرعة كاديلاك، وهي تركيب فني في الهواء الطلق، حيث تدفن السيارات الكلاسيكية في الأرض مكونة مشهداً سريالياً. وأبعد من ذلك، في نيو مكسيكو وأريزونا ترسم الصحاري الأفق بألوان حمراء وبرتقالية، وتبدو السماء لا نهائية. ثم يظهر أحد أكثر المقاطع دراماتيكية في الطريق 66، الجراند كانيون. وعلى الرغم من أنه خارج الطريق الرئيسي قليلاً، إلا أنه انحراف إلزامي. هنا تتكشف عظمة خلق الله بكامل جلالها. طبقات الصخور تروي قصة تعود لمليارات السنين، تذكيراً بمدى صغرنا أمام اتساع الطبيعة. لكن لم يكن كل شيء سهلاً بالنسبة للطريق 66. في الثمانينيات تم إلغاؤه رسمياً، واستبدل بطرق سريعة بين الولايات أسرع وأكثر كفاءة. كثيرون خافوا من أن الطريق وكل ما يمثله سيختفي إلى الأبد. لكن كما يحدث مع الأساطير، رفض الطريق 66 أن ينسى. توحدت حركات الحفاظ والمتحمسون للحفاظ على روح الطريق الأم حية. اليوم تستمر الأجزاء المرممة والمعالم المجددة في جذب المسافرين من جميع أنحاء العالم. الآن اسمح لي أن أسأل شيئاً. ما الذي يجعلك تأخذ الطريق؟ هل هو رغبة الحرية، البحث عن تجارب جديدة، أم ربما كما فعل الكثيرون الذين سلكوا الطريق 66 قبلك، الحاجة لاكتشاف نفسك من جديد؟ أخبرنا في التعليقات. نحن فضوليون لمعرفة ما تفكر فيه حول هذه الرحلة. عندما نصل إلى نهاية هذه الرحلة الأسطورية، يقودنا الطريق إلى سانتا مونيكا في كاليفورنيا، حيث تشير اللافتة الشهيرة نهاية المسار إلى انتهاء الطريق 66. نسيم المحيط الهادئ يحمل معه إحساساً بإكمال رحلة ملحمية، ولكن أيضاً دعوة لمواصلة الاستكشاف، الحلم والعيش بشدة. وتحدثاً عن بدايات جديدة، تأخذنا وجهتنا القادمة إلى مكان نابض بالحياة ومشمس، فلوريدا. استعدوا للغوص في ولاية تنتظرك فيها شواطئ جنة، مدن ملاهي سحرية، ونسيج ثقافي غني. المغامرة لم تبدأ بعد. فلوريدا، أرض الشمس والأحلام. مرحباً بكم في ولاية فلوريدا، إحدى أكثر الولايات شهرة في الولايات المتحدة، المعروفة باسم ولاية الشمس الساطعة. هنا تلتقي الطبيعة الخلابة والشواطئ الاستوائية والمشاهد الحضرية النابضة بالحياة في تناغم رائع. في فلوريدا كل زاوية تحمل قصصاً ملحمية ومشاهد تبدو وكأنها خرجت من حلم.
استعدوا لاكتشاف وجهة تأثر المسافرين من جميع الأعمار والثقافات. لكن قبل كل شيء، استعدوا للدهشة من كل ما هو غير متوقع. تبدأ رحلتنا على الساحل الأطلسي الرائع. انظر إلى شواطئ ميامي بيتش برمالها الذهبية ومياهها الكريستالية تحت الشمس الساطعة. تنبض الحياة هنا بالطاقة. على مدى عقود أصبحت ميامي رمزاً عالمياً للرقي والتنوع الثقافي. في الثمانينيات تحولت المدينة إلى بوتقة نابضة بالحياة من الثقافات الأمريكية اللاتينية، خاصة الكوبية. مشكلة هندستها المعمارية، موسيقاها وأطباقها. هل تعلم أن حي ليتل هافانا الشهير هو أكثر من مجرد وجهة سياحية؟ إنه مكان تنبض فيه قصص التغلب على الصعاب بالحياة. تخيل العائلات التي هرباً من أنظمة قمعية وصلت إلى هنا مع القليل غير الأمل. اليوم شوارع ليتل هافانا تتردد بموسيقى السالسة، رائحة القهوة الكوبية، وطاقة شعب لم يفقد إيمانه أبداً. وماذا عن كي ويست، النقطة الأكثر جنوباً في الولايات المتحدة القارية؟ هذه الجزيرة الساحرة هي ملاذ للهدوء والإلهام. هنا وجد إرنست هامينغواي السلام لخلق بعض من أعماله الأكثر شهرة. بينما نمشي في الشوارع الضيقة ونمر بالمنازل الخشبية المطلية بألوان الباستيل، نشعر أن الوقت يتباطأ. هناك سحر في الهواء، إحساس بأننا في عالم منفصل. لكن فلوريدا ليست فقط شواطئ ومدن نابضة بالحياة. لنغوص في قلب الولاية البري، الإيفرجليدز. هذا المستنقع الشاسع هو نظام بيئي فريد، موطن لأنواع مذهلة مثل التمساح الأمريكي والنمر الفلوريدي. هذا مكان يتألق فيه خلق الله بكل تعقيده. المناظر تبدو كلوحة حية، والصمت يتخلله صوت الطبيعة في حالتها الأنقى. هنا أود أن أتوقف وأسأل: هل توقفت يوما للتفكير في عظمة الطبيعة؟ كيف يمكن أن وسط كل هذا التحديث والتكنولوجيا لا تزال هناك أماكن نقية وغامضة إلى هذا الحد؟ الإيفرجليدز تذكير بأن جمال الخلق يحيط بنا، ينتظر أن يعجب به ويحمى. وبالطبع لا يمكننا الحديث عن فلوريدا دون ذكر مدنها الترفيهية الرمزية. أورلاندو هي مركز الأحلام والخيال، مع مواقع مشهورة عالمياً مثل عالم والت ديزني واستوديوهات يونيفرسال. هذه المدن ليست مجرد وجهات سياحية، إنها مسارح سحرية، حيث يصبح الكبار أطفالاً مجدداً، ويتعلم الأطفال أن الخيال يمكن أن يصبح حقيقة. حقيقة مذهلة. عندما قررت استوديوهات يونيفرسال إحياء عالم هاري بوتر، كانت المهمة واضحة: لا يمكن أن تكون مجرد جاذبية، بل تجربة غامرة كاملة. كل لبنة في قلعة هوغورتس صممت بدقة لإعادة خلق سحر الأفلام، من الممرات المسحورة إلى بنك غرينغوتس السحري. اليوم السير في شوارع هوغسميد أو ركوب قطار هوغورتس السريع يشبه عبور بوابة إلى العالم السحري، حيث كل تفصيل صوت ورائحة تنقل الزوار إلى داخل القصة. بينما نستكشف فلوريدا،
نجد أيضا تاريخها الغني. سانت أغسطين على سبيل المثال هي أقدم مدينة في الولايات المتحدة، أسسها الإسبان في عام 1565. شوارعها المرصوفة بالحصى، حصونها وكنائسها القديمة تروي قصص الفاتحين، القراصنة والمستوطنين. حصن سان ماركوس بجدرانه من الكوكينا لا يزال قائما كشاهد على المرونة والابتكار. الآن بينما يعكس ضوء الشمس البحر الكريستالي وتتمايل أشجار النخيل على إيقاع الرياح، حان الوقت لننظر إلى وجهة مختلفة تماما. أظهرت لنا فلوريدا دفء الشمس، سحر الشواطئ، وقوة المرونة البشرية، لكن رحلتنا لا تزال تحتفظ بانعطافة ملحمية. استعدوا لاستبدال الحرارة الاستوائية بالاتساع البارد. نحن على وشك الانطلاق في رحلة نحو ألاسكا، إقليم بري ومهيب حيث تشكل الحياة إيقاع الجليد والثلج. هناك سنكشف أسرار عالم لم يمس، مليء بالحيوانات الاستثنائية، المناظر الخلابة، وقصص البقاء التي تتحدى الفهم. تنتظرنا ألاسكا، مملكة حيث يتخذ خلق الله شكله الأكثر عظمة وغموضا. ارتدي ملابسك للبرد، لأننا ذاهبون إلى مكان حيث صمت الجبال وهدير الأنهار الجليدية سيجعلاننا نتذكر كم نحن صغار أمام اتساع الأرض. ألاسكا، مملكة الجليد والحياة البرية. من بعيد يمتد الأفق الأبيض والأزرق في اتساع يبدو بلا نهاية. مرحبا بكم في ألاسكا، مملكة متجمدة حيث يرقص السماء بألوان من الأخضر والبنفسجي، ويحكي الرياح قصصا عن أرض لم تمس منذ فجر الزمان. هنا العظمة في خلق الله واضحة في كل جبل مهيب، كل جبل جليدي لامع، وكل مخلوق يتحدى قوى الطبيعة القاسية من أجل البقاء. تخيل نفسك وسط هذا المشهد الجليدي، حيث تضيء الشفق القطبي السماء بعرض سريالي، وكأن الله رسم لوحة مباشرة في السماء، تاركا إيانا مفتونين بعظمة خلقه. وفي تلك اللحظة تدرك أن ألاسكا ليست مجرد مكان، إنها تجربة تغير روحك. لآلاف السنين سكن سكان ألاسكا الأصليون مثل شعوب إينوبيات ويوبك هذه الأراضي، مطورين ارتباطا عميقا وروحيا بالبيئة المحيطة بهم. بممارساتهم المستدامة للصيد والصيد تمكنوا ليس فقط من البقاء، بل الازدهار في واحد من أقسى المواطن في العالم. تصور قرية مغطاة بالثلوج، حيث تأوي الأكواخ الجليدية والكبائن الخشبية قصصاً تنتقل عبر الأجيال. تخيل النضال اليومي لصيد الفقمات على الجليد، أو صيد السلمون في الأنهار المتجمدة. كل وجبة هنا هي تكريم للمرونة البشرية، احتفال بقدرة التكيف التي لا يمكن تفسيرها إلا كهبة إلهية. وهنا يوجد أكثر سكان هذه الأرض شهرة، الدببة البنية التي تصطاد السلمون في الأنهار المضطربة، والنسور الأصلع التي تحلق بجلالة في السماء، والألكة تسير بصمت عبر الغابات المغطاة بالثلوج. كل مخلوق هنا يبدو متكيفاً بشكل مثالي مع بيئة جميلة بقدر ما هي قاسية.
هل يمكنك تخيل دب بني يصل طوله إلى 3 أمتار تقريبا، مخالب حادة كالسيوف، ومع ذلك يتحرك بنعمة راقص؟ أو رؤية ذئب وحيد يعوي للقمر المكتمل في مشهد من العزلة التامة؟ هذه اللحظات ليست مجرد مشاهد جميلة، إنها تذكيرات بالتوازن الدقيق الذي يحافظ على الحياة على الأرض. وها هي الليلة تصل، ويقدم لنا ألاسكا أحد أعظم العروض على الأرض، الشفق القطبي الشمالي. تخيل نفسك وأنت تحدق في السماء بينما تتلوى الألوان الزاهية وتلتوي، كما لو أن الكون نفسه كان يحتفل بوجوده. هذه الظاهرة ليست مجرد ظاهرة علمية، إنها روحية. من المستحيل عدم الشعور بالاحترام الصامت والاعتراف بأننا في مواجهة شيء أكبر بكثير منا. إذا كان هناك مكان تشعر فيه بحضور الله بشكل ملموس فهو هنا في ألاسكا. كل تفصيل، من اتساع الأنهار الجليدية إلى مرونة المخلوقات التي تسكن هذه الأرض، يشير إلى تحفة لا يمكن أن تخلق إلا بأيد إلهية. كراوي، مسؤوليتي ليست فقط الوصف، بل جعلك تشعر بذلك في كل كلمة. لكن الآن حان وقت التدفئة، لاستبدال البرد القارس بالشواطئ المشمسة والطاقة النابضة بولاية ترمز إلى الابتكار والسحر. استعد للسفر إلى كاليفورنيا، حيث تلتقي الجبال بالبحر وتتحقق الأحلام في مكان لا يتوقف عن التألق، لنكتشف معا الفصل التالي من هذه الرحلة الملحمية. كاليفورنيا، تألق الشمس والابتكار. تحت سماء زرقاء نابضة بالحياة، حيث تبدو الشمس لا ترتاح أبدا، تدعونا كاليفورنيا بسحرها اللا يقاوم. إنها أرض يلتقي فيها تألق الشواطئ الذهبية بروح الابتكار التكنولوجي المتلألئ. هنا تولد الأحلام وتنبض بالحياة، سواء في أمواج المحيط الهادئ أو في ورش وادي السيليكون. مرحبا بكم في كاليفورنيا، مكان تلتقي فيه الطبيعة الخصبة والعبقرية البشرية في انسجام تام. منذ عصر حمى الذهب كانت كاليفورنيا رمزا للفرص. تخيل رجالا ونساء يعبرون الصحاري والجبال بحثا عن وعد متلألئ، يواجهون تحديات لا توصف للوصول إلى ما أسموه إلدورادو. لم يكن الذهب المادي فقط هو ما كانوا يبحثون عنه، بل فرصة لتحويل حياتهم. هذه الطاقة ذاتها تستمر اليوم. عندما تهبط في هذه الولاية تشعر بنبض مكان يعيد اختراع المستقبل باستمرار، من جسر البوابة الذهبية الشهير الذي يرتفع كشاهد على العبقرية البشرية إلى مزارع الكروم الهادئة في وادي نابا. كل ركن في كاليفورنيا يروي قصة أحلام وإنجازات. ساحل كاليفورنيا هو عرض بحد ذاته. تخيل نفسك تمشي على رمال سانتا مونيكا الذهبية أو تتأمل غروب الشمس في ماليبو، حيث يبدو الأفق وكأنه يذوب في درجات البرتقالي والوردي. وبالطبع الأمواج العملاقة في مافريكس، حيث يتحدى راكبو الأمواج المستحيل في رقصة مع المحيط. هناك شيء تحويلي في مراقبة المحيط الهادئ، وكأنك تنظر إلى الأبدية. صوت الأمواج ورائحة البحر المالحة تذكرنا باتساع خلق الله وصغارنا أمام هذه العظمة.
إذا كان هناك مكان يرمز إلى كاليفورنيا فهو هوليوود. تخيل الإثارة في السير على ممر الشهرة، حيث تتألق أسماء من شكلوا صناعة الترفيه كنجوم تحت قدميك. فكر في استوديوهات الأفلام مثل يونيفرسال ووارنر بروس، حيث اكتسبت القصص التي سحرت أجيالا الحياة. لكن هوليوود أكثر من مجرد سحر، إنها مركز الإبداع، مكان تنسج فيه القصص بعناية لإلهام، إثارة وتحويل. وكصانع قصص لا يمكنني إلا أن أشعر بارتباط خاص بهذه الأرض التي تحتفل بقوة السرد. الآن نسافر شمالاً إلى مكان لا يتخيل فيه المستقبل فقط بل يبنى. وادي السيليكون هو مهد الابتكار التكنولوجي، مكان تجتمع فيه العقول اللامعة لخلق الأدوات التي تشكل العالم الحديث. تخيل المرائب التي تحولت إلى مختبرات اختراع، حيث بدأت شركات مثل أبل، جوجل وتسلا. فكر في المبرمجين والمهندسين الذين يعملون بلا كلل لحل مشاكل الغد. هذا مكان تلتقي فيه الإبداع والتكنولوجيا لتغيير العالم. ولا يمكننا الحديث عن كاليفورنيا دون ذكر طبيعتها الخصبة. الحديقة الوطنية يوسمايت بأشجارها السكوية العملاقة المذهلة وشلالاتها التي تتدفق في سلسلة خلابة، إنها شاهد حي على عظمة خلق الله. تخيل نفسك تمشي بين أشجار يزيد عمرها عن 2000 عام. إنها ليست مجرد شهود على الزمن، بل رموز للمرونة والبقاء. وعندما تنظر إلى السماء عبر مظلة الأوراق تشعر بارتباط عميق بشيء أكبر، شيء أبدي. كاليفورنيا هي أكثر من مجرد ولاية، إنها حالة من الروح. إنها مكان يتحدى منا أن نحلم عالياً، أن نعمل بجد، وألا نستسلم أبداً، سواء في اتساع مناظرها الطبيعية أو في الطاقة المعدية لمدنها. تذكرنا كاليفورنيا أن المستحيل هو مجرد مسألة منظور. الآن نترك تألق كاليفورنيا المشمس وراءنا ونتجه إلى أرض ترقص فيها المياه والحياة البرية في انسجام. منطقة البحيرات الكبرى تنتظرنا بامتداداتها الشاسعة من المياه العذبة، تنوعها البيولوجي الغني، وقصص الارتباط بين الإنسان والطبيعة. استعدوا لاستكشاف عجائب المياه لواحد من أكثر النظم البيئية إثارة في أمريكا الشمالية. لنذهب معاً. قبل أن نواصل هذه الرحلة المذهلة عبر البحيرات الكبرى، تذكير سريع. هل تحققت مما إذا كنت مشتركا في القناة؟ هنا في كوكبنا ستتابع وثائقيات ملحمية تستكشف الأماكن الأكثر سحرا في العالم بصور خلابة. انقر على زر الاشتراك الآن وتأكد من أنك لن تفوت الحلقات القادمة من هذه الرحلة التي لا تنسى. الآن نعم، استعد لاستكشاف عجائب المياه لواحد من أكثر النظم البيئية إثارة في أمريكا الشمالية. لنذهب معاً. منطقة البحيرات الكبرى، عجائب الماء والحياة. مرحبا بكم في واحدة من أكثر عجائب أمريكا الشمالية سحرا، مكان تصبح فيه المياه شعرا وترقص الحياة في عرض من التنوع البيولوجي. منطقة البحيرات الكبرى، هذا النظام الشاسع للمياه العذبة الذي يشمل 5 بحيرات رئيسية: سوبيريور، ميشيغان، هورون، إيري وأونتاريو، هو جوهرة طبيعية تتجاوز الحدود والأجيال. البحيرات الكبرى ليست مجرد مورد طبيعي، إنها قصة حية. تخيل، قبل آلاف السنين قوة الأنهار الجليدية اللاهوادة فيها تنحت هذه الأحواض المائية العملاقة،
عندما تراجع الجليد أخيراً ترك وراءه إرثاً من الجمال والغرض. هذه البحيرات شاسعة جداً لدرجة أنه عندما تقف على شاطئها يبدو الأفق لا نهائياً كما لو كان محيطاً. بالنسبة للشعوب الأمريكية الأصلية كانت هذه المياه أكثر من وسيلة للعيش، كانت مقدسة، هدية من الله يجب حمايتها وتكريمها. الأمم الأولى التي سكنت هذه المنطقة تركت قصصاً عميقة تتردد حتى اليوم على شواطئ هذه البحيرات. أكبر ال5 بحيرات سوبريور هو قوة من الطبيعة. مياهه الكريستالية تعكس السماء كمرآة مثالية، لكنها تخفي أيضا أسراراً لا تفسر. بعمق أقصى يزيد عن 400 متر، هو الأعمق والأبرد بين البحيرات الكبرى، يأوي تنوعاً مذهلاً من الحياة البحرية. اسمح لي أن أشارك حقيقة مثيرة للفضول. تحتوي بحيرة سوبريور على العديد من السفن الغارقة لدرجة أنها تلقب بمقبرة البحيرات الكبرى. كل حطام سفينة هو كبسولة زمنية تروي قصص عواصف لا ترحم ورحلات توقفت. الآن أغمض عينيك للحظة وتخيل التنوع المذهل للحياة التي تزدهر في هذه المياه، من الأسماك الصغيرة في المياه العذبة إلى الطيور المهيبة مثل النسر الأصلع. البحيرات الكبرى هي جنة للتنوع البيولوجي، لكن ليست الحياة البرية فقط هي التي تزدهر هنا. تعتمد مجتمعات بأكملها على هذه المياه لبقائها. هل تعلم أن هذه البحيرات توفر مياه الشرب لأكثر من 40 مليون شخص؟ إنه تذكير بكيف أن الطبيعة حتى في عظمتها هي أيضاً عرضة للخطر. مسؤوليتنا هي العناية بهذا الخلق الإلهي الذي يعطينا الكثير دون أن يطلب شيئاً في المقابل. اسمح لي أن أشاركك شيئاً. تعد منطقة البحيرات العظمى دعوة للتأمل، فبينما نسير على ضفافها أو نبحر في مياهها نتذكر أننا مرتبطون بشيء أعظم بكثير منا. كل قطرة ماء وكل كائن حي هو جزء من نظام بيئي يعتمد على التوازن، ونحن باعتبارنا جزءاً من الخليقة علينا واجب حماية هذا التوازن. الآن نترك وراءنا المياه الهادئة والخصبة لمنطقة البحيرات الكبرى للانطلاق في رحلة جديدة. وجهتنا القادمة هي مكان تتنفس فيه الأرض حرفياً. استعد لاستكشاف حديقة يلوستون الوطنية، معجزة طبيعية حيث تنتظرنا الغيزرات، الينابيع الحارة، وحياة برية نابضة بالحياة. كن جاهزا للدهشة من قوة وجمال واحد من أقدم وأروع النظم البيئية على الأرض، لنواصل معا هذه الرحلة الملحمية. حديقة يلوستون، معجزة الطبيعة. عندما نتحدث عن يلوستون لا نشير فقط إلى حديقة وطنية، نحن نتحدث عن ملاذ طبيعي، مكان تنبض فيه الأرض، تتنفس وتذكرنا في كل لحظة بالقوة المهيبة للخلق الإلهي. مرحبا بكم في يلوستون، معجزة حقيقية للطبيعة. تخيل نفسك في عام 1878. الولايات المتحدة لا تزال في خضم التوسع. قررت حماية منطقة شاسعة تبلغ 838 كيلومترا مربعا، مليئة بالثروات الطبيعية والظواهر الجيولوجية الفريدة. هكذا أصبحت يلوستون أول حديقة وطنية في العالم، علامة فارقة في تاريخ الحفاظ على البيئة.
روتنا ترقص الغيزرات في حركات غير متوقعة، ترسم الينابيع الحارة مناظر تستحق أن تكون أعمالاً فنية، وتذكرنا الحياة البرية بأننا في أرض برية، حيث الإنسان مجرد زائر. لنبدأ بصوت الأرض. اغمض عينيك للحظة وتخيل هدير غيزر ينفجر. ولد فثفول الأشهر بينهم يطلق نفاثات من الماء المغلي إلى ارتفاع يزيد عن 30 متراً بانتظام شبه خارق، وكأن الأرض تتحدث إلينا، تظهر قوتها وحيويتها. هل تعلم أن يلوستون تضم أكثر من 60% من غيزرات العالم؟ هذه الظواهر هي تذكير بأننا فوق بركان هائل نائم، فوهة بركانية يمكن نظرياً أن تغير مسار تاريخ البشرية إذا استيقظت. لكن لا تخف، كل انفجار للغيزرات هو عرض متحكم فيه، تقريباً كتفريغ للقوة المحبوسة تحت أقدامنا. الآن تخيل حقلاً شاسعاً حيث ترعى البيسون بهدوء غافلة عن صخب العالم الحديث. يلوستون هي موطن لإحدى أكبر تجمعات البيسون في أمريكا الشمالية. هذه العمالقة المهيبة التي كادت أن تنقرض هي رمز للمقاومة والتجديد. والذئاب إنها قائدة هذه السيمفونية البرية. إعادة إدخالها في يلوستون في التسعينيات غيرت النظام البيئي للحديقة بالكامل. إنها تسيطر على أعداد الغزلان والأيائل، مما يسمح للنباتات بالتجدد وخلق التوازن، وكأن يد الخالق تعيد الانسجام المفقود. ولنسر الآن إلى الينابيع الحارة. ينبوع جراند بريزماتيك هو الأكبر بينها وربما الأكثر سحراً. ألوانه الزاهية التي تتراوح من الأزرق العميق إلى البرتقالي المتوهج تتشكل بواسطة كائنات دقيقة محبة للحرارة تزدهر في درجات حرارة قصوى. إذا لم يكن هذا تحفة من الخلق فماذا يكون؟ كل لون، كل تفصيل يذكرنا بأن الله هو أعظم فنان قادر على خلق الجمال حتى في أصعب الظروف. دعني أكون صريحاً، يلوستون هي دعوة للتواضع. من المستحيل أن تمشي في مساراتها دون أن تشعر بثقل ضآلتنا أمام العظمة الإلهية. كل غيزر، كل حيوان وكل منظر يتحدانا للتفكير فيما يهم حقاً. هل شعرت بهذا من قبل؟ هل وقفت أمام شيء عظيم لدرجة أن رد فعلك الوحيد كان الشكر؟ لكن رحلتنا لا تنتهي هنا. إذا كانت يلوستون هي القلب البري للأرض، فوجهتنا التالية هي النبض الحي للمحيط الهادئ. استعد للغوص في أرخبيل، حيث تغني الطبيعة بكل الألوان والأشكال. هاواي بشواطئها الذهبية، براكينها النشطة وثقافتها التي تنبض بالأصول تنتظرنا. لنستكشف معا الجمال النقي لهذه الجنة. اربط أحزمة الأمان. هاواي ستكون تجربة لا مثيل لها. هاواي، الجمال البكر للمحيط الهادئ. تخيل مكاناً حيث يقبل السماء البحر، حيث تشكل البراكين الأرض بقواها البدائية، وحيث تنبض الثقافة بطاقة أسلافها. مرحباً بكم في هاواي. أرخبيل هو أكثر من مجرد شواطئ جنة، إنه ملاذ حقيقي للخلق الإلهي. ولدت هاواي من النار،
قبل ملايين السنين بدأت نقطة ساخنة تحت القشرة الأرضية في تشكيل جزر من الانفجارات البركانية. هذه العملية لا تزال مستمرة، مع كيلاويا أحد أكثر البراكين نشاطا في العالم ينحت أراضٍ جديدة. فكر في هذا للحظة، بينما نتحدث تخلق الأرض أمام أعيننا مباشرة. أليس من المذهل أن نشهد شيئا أبديا؟ الجزر الهاوايية 8 جزر رئيسية في المجمل، تشكل واحدة من أكثر الأماكن عزلة في العالم، تقع في قلب المحيط الهادئ. وهذا البعد عن القارة هو ما يجعل هاواي فريدة، تنوع بيولوجي لا مثيل له، أنواع لا توجد إلا هنا، ومناظر تبدو كأنها من حلم. لكن ما يجعل هاواي مكاناً خاصاً حقاً ليس فقط جمالها الطبيعي، بل روح شعبها، ألوهاها تتجاوز كونها تحية. إنها فلسفة حياة، دعوة للعيش باحترام، حب وانسجام مع الآخرين ومع الطبيعة. إندتلس، هل تعلم أن هاواي لها تاريخ غني وغالباً غير معروف؟ قبل وصول الأوروبيين كان الأرخبيل يحكمه ملوك وملكات كانوا يكرمون التوازن مع البيئة. نظام الكابو على سبيل المثال نظم الصيد والزراعة لضمان الحفاظ على الموارد للأجيال القادمة. من المستحيل الحديث عن هاواي دون ذكر براكينها. الحديقة الوطنية للبراكين في الجزيرة الكبيرة هي عرض يأسر الأنفاس. هنا يمكنك السير عبر حقول الحمم المتجمدة، الشعور بحرارة الأرض ومشاهدة قوة الله المستمرة في العمل. بدانين دوس ديت شيت أسس بركان ماونا لوا الأكبر في العالم من حيث الحجم، يرتفع كعملاق صامت، بينما يظهر كيلاويا قوته في انفجارات مستمرة. الارتباط بالإلهي ملموس، وكأننا نشهد خلق سفر التكوين في الوقت الحقيقي. إلى جانب البراكين تعد هاواي جنة من التنوع البيولوجي. الغابات الاستوائية الكثيفة تغطي الجزر، وهي موطن لطيور مثل النيني، وهي نوع من الإوز لا يوجد إلا هنا. والمحيط إنه عالم قائم بذاته. المياه الصافية في هاواي تأوي شعاباً مرجانية زاهية الألوان. السلاحف البحرية، الحيتان الحدباء التي تقطع آلاف الكيلومترات لتلد في المياه الدافئة لهذه المنطقة. تخيل أنك في قارب تستمع إلى غناء حوت يتردد عبر المحيط. من المستحيل ألا تتأثر أمام هذه العظمة. يجب أن أعترف، بينما كنت أكتب عن هاواي شعرت بارتباط عميق بفكرة أن هذا الأرخبيل هو تذكير ملموس بعناية الله وإبداعه. كل تفصيل، من تدفق الحمم إلى حركة الأمواج، هو شاهد على كمال الخلق. وهل تساءلت يوماً كيف سيكون السير في مكان حيث لا تزال الأرض تتشكل، حيث يبدو كل ركن من الطبيعة وهو يهمس بقصص الأبدية؟ هنا رأيت أن الولايات المتحدة الأمريكية هي أكثر بكثير من ناطحات السحاب والطرق السريعة.
عظمة المدن تختلط بجلال الطبيعة. كل وجهة استكشفناها كشفت أسراراً قليلة المعرفة، قصصاً مدهشة ومناظر تأسر الأنفاس. لكن الرحلة لا تنتهي هنا. نشترك في قناتنا واكتشف الاستثنائي حول العالم. الآن استعد لاكتشاف 10 عجائب مخفية في سويسرا التي موجودة بالفعل على شاشتك تنتظرك. انقر الآن واكتشف جانباً مدهشاً من هذا البلد الساحر. أماكن تتحدى المنطق، جمال يبدو غير واقعي، وفضول سيجذب انتباهك حتى الثانية الأخيرة. لا تدع الفصل التالي من فضولك ينتظر. نراك هناك. عناق، وحتى الرحلة القادمة.